Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. صباح الخير يا دكتور سامح، وربنا يسعد ايامك دايما كده، وربنا يعلم ان حظك اكتر من اخ يعني، وربنا يديم المحبه. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح، وان شاء الله ربنا يكرمك كده ودايما نسمع عنك اخبار حلوه. وكل سنه وانت طيب. اسلام يحيى من الهندسه. ازيك يا دكتور سامح؟ كل سنه وانت طيب. صح انا مش واخد كورسات اصلا، بس كل سنه وانت طيب برضه، انت راجل محترم والله. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. يا دكتور سامح من داخل محلات الدسوقي الفور سيزون الجديد، بيقول لك كل سنه وانت طيب. كل سنه وانت طيب احسن دكتور في الدنيا. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور. يا كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. انا محمد احمد مصدي في الجيل الاب. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. سنة طيبة دكتور سامح. ما قاعدين غصب عني النهارده. سنة طيبة دكتور سامح. حضرتك من احسن الدكاترة اللي انا رحت لهم. وعقبال مليون سنة. كل سنة طيبة دكتور، وعقبال مليون سنة وسعادة وحب. كل سنة طيبة دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة طيبة يا باشا. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. حبيبي دكتوري صديقي دكتور سامح، كل سنة وانت طيب. كل سنة طيب يا سموح يا حبيبي، وإن شاء الله يا رب كده يعني تنعاد عليك الأيام بخير، ودايما نشوفك في أحسن حال كده يا رب، وتبقى دكتور تشريح كده قد الدنيا، وتشرح كمان مش بني آدمين بس، ديناصورات وكائنات فضائية، وتكتشف لنا حاجات جديدة ما الطب لسه ما وصلهاش لغاية دلوقتي. أخوك أيمن عبد العزيز. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل عام وانت بخير دكتور سامح، وعقبال 100 سنة. دكتور سامح كل سنة وانت طيب، وربنا يديم المحبة. دكتور سامح كل سنة وانت طيب. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح، وعقبال 100 سنة. كل سنة وانت طيب دكتور سامح، وحشني والله، وإن شاء الله في مرة قريبة أشوفك بإذن الله. كل سنة وانت طيب يا دكتور. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وحضرتك يا دكتور سامح، وعقبال 100 سنة كمان. كل سنة طيبة يا سامح. عاوز اقول لحضرتك حاجة، حضرتك من اكتر الناس اللي اثرت في حياتي فعليا، شخصية جميلة جدا، واتمنى لك التوفيق. وكل سنة وحضرتك طيب. فلسطين كل سنة وانت طيب يا احلى دكتور. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور سامح، وعقبال مليون سنة. دكتور سامح كل سنة وانت طيب. انا مش عارف اقول لك ايه، بس كفاية ان احنا عشنا اكتر من 16 17 سنة مع بعض. كل سنة وانت طيب. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت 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 طيب يا دكتور سامح يا سكرة الأناتومي. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. أنا من الناس اللي احترمت حضرتك من مشاهدة الفيديوهات بتاعتك بجد، فأنا كان متشوق جدا أنا بقى أتعرف على حضرتك. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور سامح، ربنا يديك الصحة يا رب، ويكون لتملك كل فلوس الحسنات ان شاء الله. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح، ورب يجعلها سنه سعيده عليك ان شاء الله. دكتور سامح كل سنه وانت طيب. لسه مخلصين لسه، بص سوداني والله عليك. بص على ازاي؟ بص على ازاي يا دكتور؟ كل سنه وانت طيب يا دكتور. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. والله الواحد لو ليه اخ كبير والله العظيم في واحد مش هيختلف عليه، هو دكتور سامح والله. كل سنه وانت طيب، وعقبال ان شاء الله مليون سنه كده من العطاء والتقدم ان شاء الله. كل سنة وانت طيب برنس الاناتومي دكتور سامح. كل سنة وانت طيب دكتور سامح. كل سنة وانت طيب دكتور سامح، وربنا كده يجعل فيك الخير دايما. دكتور سامح كل سنة وانت طيب، وربنا يديم عليك ونعمل معاك كل سنة وانت طيب يا دكتور. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب دكتور سامح، ربنا على سنة سعيدة خلفك ان شاء الله، والامام دايما. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور سامح، وربنا ينفع بيك، وربنا يجعل العلم اللي بتدونا في ذلك سنة. طيب يا دكتور سامح، انا واحد من الناس اللي ما خدتش عندك كورس، بس استفدت من الفيديوهات بتاع البصرش جدا،
ربنا يجزيك خير ويجعله علما ينتفع به. سلام طيب يا دكتور، وانا سعيد عليك ان شاء الله وعلى كل اتمناك. طيب كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. انا مش قادر اشكر حضرتك ازاي والله، يعني حضرتك نقصتني في امتحانات كتير جدا، كان طول السنه ببقى برامي المنهج ومش عارف في اي حاجه، ببص بس في فيديوهات حضرتك على طول بطلع كده. يعني جبت امتياز في اناتومي بسبب حضرتك. انا في اسنان طنطا طب سنه اولى. كل سنة طيب يا دكتور سامح. هو بقى مليون سنة. كل سنة حضرتك طيب يا دكتور سامح. كل سنة دكتور سامح. جزاك خير أستاذ الأناتوم الشيخ عمنا كلنا راجل السكر. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كنا خلينا فيديوهات الباثولوجي بتاعت حضرتك، ما احنا أسنان بس كنا بنذاكر هنا برضه. كل سنة طيب يا دكتور سامح. على فكرة العيد ميلاد هو بس انت اولى. كل سنة طيب يا دكتور، وربنا يديم المادة وربنا يديمك صديق لينا يعني. كل سنة طيب يا دكتور سامح. الله وحشني برنجك وقعدتك على الكرسي وايامك وعزك وتحضر. كل سنة حضرتك طيب يا دكتور، وعقبال مليون سنة. كل سنة طيب يا دكتور. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة طيب يا دكتور سامح. أحلى مسا عليك. طبعا بقول لك كل سنة دكتور سامح، كل سنة طيب، ويا رب كل سنة سعيدة عليك، ويا رب الناس تزيد كل سنة الناس اللي بتحبك. وطبعا هو من أحسن الناس اللي عرفتها في الكلية دي أصلا، هو اللي حببني في الأناتومي. أنا ما كنتش بحضر، كنت بسمع تسجيلات بس. كان دايما يقول لي تعالى حل الفلوس الكورس، بس هو من أحسن الناس، أنا كنت بروح عشان هو بس. كل سنة وأنت طيب يا دكتور سامح. ازيك يا دكتور سامح، كل سنة وأنت طيب، وتفضل دايما أخونا الكبير. حضرتك طبعا ما كنتش بالنسبة لنا مجرد دكتور، انت اخونا كلنا، ومش مجرد ان السنة خلصت او ان الحصة بتخلص، احنا كنا بنشبع من حضرتك. السنة ما ينفعش تعدي من غير ما نطمن على حضرتك كل فترة. رب دايما يديم عليك نعمة الصحة وتفضل دايما متقدم متقدم ان شاء الله. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة حضرتك طيب يا دكتور سامح. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة طيب يا دكتور سامح، عقبال 100 سنة والناس كلها بتحبك كده زي طول. احب اقول دكتور سامح جازي كل سنه وهو طيب. هو صراحه يمكن هو ما يعرفنيش قوي، لكن هو يعني من اكتر الشخصيات المحترمه اللي انا عرفتها. كل سنه طيب يا دكتور سامح. طبعا مش هقول دكتور سامح، هو بينتهي على طول صديقي، فانا مش هقول غير صديقي. وكل سنه وانت طيب، ويعني ربنا يا رب يكرمك زي ما كرمتنا في سنه اولى وثانيه، وان شاء الله يعني تبقى حاسين حياتك ان شاء الله اللي جايه. ودكتور كل سنه وانت طيب، ربنا يكرمك. كل سنه وانت طيب يا دكتور سنه حلوه دكتور سامي. هابي بيرثدي تو يو. سلام على هاري جدي. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامي. دكتور سامي غازي كل سنه وحضرتك طيب. سعيد عليك وعشان سعيده وعمره مجيده وعمره صالحه متقبلا. يا رب تفضل على طول متقدم كده في حياتك، ويا رب انت تكون الوحيد اللي في الاناتومي اللي انا اسمع عنه في حياتي. وافتكر دايما ان انت اول واحد قابلتني في الكليه ديت لما قعدت تحكي لي عن خبرتك في البوكس واتلانتا والكلام الحلو دوت. خد بالك من نفسك والتوفيق يا رب. كل سنه طيب دكتور سامح، وحضرتك والله من احسن الدكاتره اللي درست لي، وانا بحب حضرتك جدا. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور. دكتور سامح غازي من الناس القليلين قوي اللي ممكن تلاقيهم بيحبوا اي طالب في العلم. دكتور سامح كل سنه طيب، ربنا ينور ايامك ويكتر امثالك. كل سنه طيب دكتور سامح. دكتور سامح كل سنه حضرتك طيب. يعني بجد حضرتك في اول 3 سنين على الاقل الحاجه الوحيده الكويسه اللي خرجنا بيها من الكليه الغريبه دي كانت حضرتك بجد يعني. ولحد دلوقتي من غير يعني اي نفاق او اي حاجه، لفانا حضرتك لحد دلوقتي الكلام الشرح بتاع حضرتك لسه في دماغنا بنستفيد منه لحد دلوقتي في حياتنا وشغلنا وكده يعني. شكرا يا دكتور. كل سنه حضرتك. كل سنه طيب يا دكتور سامح. كل سنه طيب يا دكتور سامح. كل سنه طيب يا دكتور سامح. كل سنه حضرتك طيب. حضرتك دلوقتي عندك 36 37 سنه، المهم يعني كتير. ربنا يكرمك وان شاء الله عقبال ما يبقوا حبه كتير برضو. ربنا يكرمك يا دكتور والله بحق اللي انت علمته لنا وحق اللي انت علمتنا في الطب وفي الطفوله. صح حضرتك طيب، وعقبال ما بقى حاجه زيك كده ان شاء الله. كل سنه طيب يا دكتور سامح. دكتور سامح كل سنه وانت طيب. كل
دكتور سامح، كل سنة حضرتك طيب، وحضرتك فعلا من الناس المحترمة اللي الواحد قابلها في الكلية، ودماغك عالية، ويعني الصراحة الواحد استفاد. كل سنة وانت طيب يا دكتور، كلنا بنحبك والله. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور سامح. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور سامح. دكتور سامح داخل على بينا من المادة وكل حاجة، حسه عبقري، ليه اسلوب كده غير أي حد. المسائل برضو بتاعته المادة طبعا محدش هيتكلم يعني. بصوت طيب يا دكتور. كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور سامح، وربنا يجعل أعمالك في ميزان حسناتك وكفاية سيرتك الطيبة. دكتور سامح أنا مش عارف أقول لك إيه بصراحة، يعني فيديوهاتك مجرقانة وبتاع، كل سنة طيب وكده، وأنا عرفت إن أنت جبت بلايستيشن 4 في البيت، وأنا عايز أجي ألعب بصراحة عندكم يعني. واحد مش عارف يقول لي حضرتك السنة اللي بتكسف من الفيديوهات دوما، بس كل سنة وانت طيب، صحة خير وسلامة، وعرفت من المرابع انت عندك بلايستيشن 4 وعايز اجي العب معاك. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. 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 كل سنة وانت طيب يا دكتور وعقبال 100 سنة. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. عايز احب اقول كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح، بس العيادات وواحد من افضل الدكاتره اللي في حياتي وصديق شخصي بقالي كتير ما شفتوش، عايز اقول له وحشتني جدا جدا. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح وعقبال 1200 سنه. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح، ويا رب يكون عيد سعيد عليك كده ان شاء الله. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح، والله وحشنا جدا، والكرسي بتاعك وحشنا جدا. هو الامانه مش وحشنا، بس انت وحشنا جدا والله، من الناس اللي حبيتها يعني، اكتر واحد حبيته في الكليه دي والله. طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور، وعقبال سنين كتير كده، وتستنى حبيب الطلبه واحسن واحد الواحد راح له من اول ما دخل كليه الطب، وهو احسن واحد حبيبنا في كليه الطب. دكتور حبيب كبير الغالي، خلي عيال عم عيالي ابن خالي قلب حالي. بس انا طيب يا دكتور، اقسم بالله انت حبيبي وحشني وشكرا، اقسم بالله، بس لسه انت بس على طول. بس انا طيب يا رب يا رب يا رب تفضل حبيب. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. لو فانش جيبورت ستارك يا دكتور سامح. كل سنه طيب. السلام عليكم دكتور، كل سنه وانت طيب. كل سنة وانت طيب يا دكتور، وعقبال مليون سنة. انا سيد الهدمين ما كنتش باخد عند حضرتك، بس اسمع عن احترامك يعني، وتوفيق ان شاء الله. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب. سامح بغازي، كل سنة حضرتك طيب. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور. كل سنة وانت طيب. كل سنة طيب يا افضل واحسن واشطر دكتور عرفته في حياتي. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح، وحشني قوي. السلام عليكم. ازيك يا دكتور سامح؟ يا رب تكون بخير. كل سنه وانت طيب، يا رب دايما احسن. الكليه ديت فيها تقريبا يعني مش كتير اللي هنلاقيهم زي دكتور سامح. كصديق قبل ما يكون دكتور، راجل مجتهد، بيراعي ربنا في كل حاجه هو بيعملها، حتى اذا كانت صغيره، وبيدي كل حاجه وقتها، ويعني يعني مثال للدكتور غير تقليدي. كل سنه وانت طيب يا دكتور. حابب اقول لدكتور سامح، كل سنه وحضرتك طيب، او هابي بيرث داي، اور از وي سي ان فرنش اون انا بود سي دكتور سامح، اور از وي سي ان جابانيز او مودي تو بس اي سي دكتور سامح. هاري جدي دات سامح، هابي بيرث داي دات سامح. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة طيب يا دكتور سامح. سعيد ان انا كنت من طلبة عندك، وان شاء الله كل سنة في احسن من كده ان شاء الله. كل سنة طيب يا دكتور سامح، وعقبال سنين حلوة كتير ان شاء الله. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة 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 طيب يا دكتور سامح. عيش اللحظة بقى. صراحة طيب يا دكتور سامح، رب كده على سنة سعيدة عليك كده يا رب، نجاح النجاح ان شاء الله يعني. دكتور سامح، انت من احسن الدكاترة اللي اتعرفت عليهم في الكلية ديت، يعني كسبت معرفتك من كلية الطب والله. كل سنة وحضرتك طيب، ورب نشوفك كده بخير يعني. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. انت بالصحة والسلامة يا حبيب قلبي. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. دكتور سامح، كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور. بصوجي والله انا مش حاسس ان بيبقى غدر بصوجي، وانا انتم كتر خيرك يعني. طب ما كان زيو باين، اقول له كل سنه وانت طيب عادي. يلا كل سنه وانت طيب يا نيجي حبيب قلبي. خلاص
كل سنه وانت يا دكتور وعقبال مليون سنه وحضرتك انجح ناس شفتها ويا رب دايما في نجاح. هو دكتور سامح باكج كده على بعضه ما ينفعش تعرفه وما تحبهوش يعني. فشكرا على كل حاجه دكتور سامح. كل سنه وانت طيب. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح وعقبال الف سنه. كل سنة طيب يا دكتور سامح وربنا يخليك لينا يا رب. والله الاناتومي والباثولوجي كمان ما بينفعوش الا غيرك والله العظيم. كل سنة طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. دكتور سامح كل سنة وانت طيب. انا اخويا في علاج طبيعي 6 اكتوبر واسمع فيديوهاتك بشكر فيك جدا. بقول انك انت احسن من كل الدكاترة اللي هناك فربنا يجازيك خير وكل سنة وانت طيب يا دكتور. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا باشمهندس سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. والله انا مش عارف تعرفني ولا لا بس انا بحبك. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. بدا كل سنة وانت طيب يا دكتور سامح. عرفنا السنة الجاية يا رب كده تكون بخير. مش عارف بصراحة يعني انا ما احسن ليش شرف ان انا اتعامل مع شخص حضرتك بس كل ما انت تشكو فيك يعني فاكر انت شخصية كويسة. احب اقول لك كل سنة وانت طيب يا دكتور. سلام طيب يا دكتور سامح. وانا ما خدتش عندك كورس حقيقه بس سنه ثالثه بجد والله فيديوهات الباثولوجي فرقتني جدا يعني. انا كل سنه بجيب جاي جدا ما حاجه جايب فيها امتياز هي الباثولوجي بسبب الفيديوهات دي. جزاكم الله خير يعني. سلام طيب يا دكتور سامح وعقبال مليون سنه. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. بيو بيو بيو. كل سنه وانت طيب يا دكتور سامح. وحضرتك اكتر من اخ وصديق يعني الاسطوره طبعا والطالب اللي على حق ما قالش العدل لا. هتفضل دايما في قلوبنا ويا رب تكون مبسوط دايما وان شاء الله كل عيد ميلاد بقى نفاجئك بحاجه كده جميله ان شاء الله. العصا بقى هو اللي هيفاجئك. بس انت دكتور سامح غازي الاسطوره حبيبي واخويا وعم عيالي وصديقي. كل سنه وحضرتك طيب. فعلا محبه الناس نعمه ربنا يديمها عليك. انا مستاهل جدا وانا بزور الفيديو. الناس كلها ما شاء الله بتحبك يعني ربنا يديم المحبه دي في قلوب الناس ليك. شكرا يا دكتور سامح على كل حاجه قصتها. وجودك انت وجودك نعمه ربنا يديمها علينا وعلى كل اللي بيحبك. شكرا يا دكتور سامح وبتمنى لك سنه سعيده. كل سنه وانت طيب يا دكتور. Happy birthday to you. Happy birthday.